هاد الفيديو البارح في الليل après une longue journée تاع العيد، j'ai démaquillé ب l'eau micellaire تاع فينوس. دخلناش بكري للدار، كنا عند خواتاتي، donc كانت هكذاك 11 تاع الليل. j'ai démaquillé، قلت نصور لكم شويه. ومن بعد هنايا غسلت وجهي بهاد الصابون تاع un savon naturel بال figue de barbarie. كي كملت غسلت، رحت درت هاد le sérum تاع نياسيناميد تاع Ordinary. وقالت لي وحده واش زعما اللي يصلح، donc راح ندير لكم فيديو وحده ونقول لكم واش يصلح. كي كملت درت هاد le brume تاع Victoria's Secret اللي نحبو بزاف، الريحه ديالو بزاف مليحه. ومن بعد شربت tisane ورقدت. وكيما نضت الصباح اغسلت bien sûr واستقهويت. عادت حليمة الى عادتها القديمة. على بالكم عندي شهر ما استقهويتش، واليوم حسيت روحي غير jamais استقهويت في حياتي، واحد ال moment بزاف.